Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نسافروا مع بيبي ما كيكونش ديما سهل، كنحتاجو نهزو بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الماتيريال. بالحق بعض المرات ما كتكونش عندنا لا فواتور وكنحتاجو نسافروا، ما كنقدروش كنديروا بنقص بعض المرات. اليوم نقدروا نشوفوا بان راه ممكن. Alors, à travers cette vidéo, غادي نوريكم les affaires اللي نقدروا ناخذوا معنا في un voyage avec bébé. Le voyage ديالي غادي يكون مده ديال 3 ايام او 4 ايام، المهم سي ان ويكاند برولونجي وغنسافر بوحدي باغ تران. دونك فكرت ندي ان ساكادو وغنوريكم بان في لو ساكادو غنقدر نهز كاع الحوايج اللي غادي نحتاج ليهم في هذه المده كامله ديالي وديال بيبي. يلا نشوفوا شنو كاين في الساكادو. زافير ديال لا ماما ما عندنا بهم غرض. الوغ حنا محتاجين ديال بيبي، مي غنوريكم كوميم ما بيتيت تروس دو فواياج باي فوريفر ليفين برودكت. نورمالمون هاد لا تروس كانوا فيها 5 ديال لي برودوي بور فواياج تسالاو ليا وبقيت كنستعملها كوميم. الوغ كنقدر ندير فيها بزاف ديال الحوايج. عندي ان بيتي توب دو دونتيفريس، ما كريم دو جور، مون روج ا ليفر، un crayon, les nécessaires ديالي و le petit tube اللي دايره فيه l'écran total. مازال خصني نزيد هنايا غير لا بروسادون et puis mon déodorant عندي في الجيب. دابا غادي ندوزو لي زافير ديال البيبي هما اللي كيهمونا. اول حاجه بغيت نهضر لكم عليها وهي هاد لو لونج. هذا صراحه كينفعني بزاف، ما كنستعملوش بزاف فاش كنكون في الدار ولا فاش كنكون خارجه غير هنا. بالحق في الفواياج عندي من الحوايج الضروريه. كنقدر نتغطى به الا بغيت نرضع بنتي، سينو كنحطو ليها تحت راسها الا بغيت نحطها تنعس كيلكو باغ. كنغطيها به في لابوسيت اوسي، نغطيها به من الشمس. اون بلوس الثوب ديالو خيط زوين بزاف، رطيطب وكينفعني بزاف. دونك بور هاد لو فواياج انا ديت معايا جوج ديال لي سوفيتمون. الوغ كون جو دي جوج يعني جوج، واحد بالكمام وواحد بغوتيل. فوالا ديت هاد لابير، انا ديما كنجمعهم بحال هكا حيتاش كنبدلهم اون جينيرال بجوج. دونك ديت هاد لابير وديت هاد لابير. لي سوفيتمون هما الحاجه اللي كنظن كتبدل بزاف وكتقدر توسخ دغيا مع ان بيبي، سورتو دون لي كا ديال لي فويت فاش كيبداو لي كوش كيديروا لينا لي فويت. اوسي ديت معايا جوج ديال لي بيجاما، دونك وحده عاديه ان بوتي بوني او كاو الا بري سا دوش و اون باربوتوز، جو دو بير ديال التقشرات اون بلوس اللي غادي تكون لابسه. وديت معايا جوج ديال البيسات اون بلوس ديال هذيك اللي غادي تكون لابسه، وعاد هاد لو بونطالون هذا اون بلوس. الوغ واحد النصيحه اللي بغيت نعطيكم فاش تكونوا دايرين هاد لي فواياج وخصكم تمينيميزيو البلاصه، وهو لا فاصون باش كنطويو الحوايج. الا طويناهم هذا غادي يجيونا يشدوا لنا بلاصه بزاف. دونك نطويوهم بطريقه اللي ما يشدوش بلاصه، يكونوا بحال هكذا. هما راه غادي يدخلوا في ساكادو اون لارجور وغادي يقطنا البلاصه، زعما تشكل لنا بلاصه اكثر. الوغ انا جو تروف كو جوج لبسات اون بلوس ديال هذيك اللي غادي تكون لابسه سوفيزونت. دونك ديجا انا ماشي ضروري بنتي تلبس كل نهار لبسه. الا لبست حاجه جوج المرات ما موسخاش سي با غراف. غادي نحتاجو بيان سور فيطات. الوغ نصيحه بحال هاد لي فواياج ما ديوش فوطات كبار، فوطه كبيره تشد بلاصه اون بلوس الا توسخات غتحط كامله في الوسخ، دونك ما يمكنش تعاود تستعمليها.
اللهم صغيورين حتى الا توسخات. بيان سور كتمشي هذه صغيره وكتبقى لونوتر، تقدروا تهزوا معكم حتى 3 ولا 4. انا صراحه ما كنحتاجهمش بزاف، دونك جوج سوفيزونط، وحده تبقى في ساكادو وحده تكون في ساكامان ديالي. الو هذا بوغ لو شانج نهضروا عليه من بعد. وديت ليها لا سيرفييت بوغ لو بان اولا بوغ لا تواليت. هذه غادي نمسح بها كلشي، حتى وجهها فيما تغسل فيما تفرك بالماء غنستعمل هذه، ما غاديش ندير بينوار، ما غاديش ندير وحده اخرى كبر. هذه الي سوفيزونط. و اون بليس ديو ديما الفوطه اللي تكون رقيقه حيتاش كتنشف دغيا. pour les couches غادي ندي معايا جوست لا كونتيتي اللي غادي نحتاج pour les 2 premiers jours، و باغ لا سويت غادي نشريهم تما. تقدروا الا كنتو زعما حاسبين وعارفين شحال تحتاجوا ديال لي كوش، مثلا 4 ديال السديات في النهار اولا 3، تقدروا تهزوهم وديك الساعات الى خصوكم تقدروا تشريو باغ لا سويت. اللي بغيت نهضر لكم عليه هو هاد لا بيتيت تروس. هاد لي بيتيت تروس فين ما تمشيو تاخذوا من لا فارماسي لي برودوي لي نيسيسير ديالكم اولا دو فوتر بيبي، نيزيتي با دو دوموندي واش عندهم هادو، واش كيعطيوهم كوم كادو اولا مع دي زيشانتيون. دايوغ حتى لي زيشانتيون كينفعو بزاف. كيف ما شفتوا هاد لا بيتيت تروس هادي راها هازه عرمه ديال الحوايج، تو لو نيسيسير اللي غادي نحتاج بوندون هاد لو فواياج، وما نحتاج ندير لا تروس الكبيره اولا لي فلاكون الكبار ديال لي برودوي ديال بنتي. دونك عندي المقص ديال الظفار تري امبورطون، المشيطه ديالها انا هزيت هذا الرقيقه، مي يمكن لكم تهزوا الاخرى هذيك العاديه لا بيتيت بروس. الميزان ديال الحراره، لو ديرموسبراي هذا الصراحه كيصلح ليا وليها، هذا اونكا ديال الجريحات لا يحفظ، ما كتعرفوش شنو يقدر يوقع افيك بيبي il est toujours au cas où. عندي انا هاد لو بوتي فلاكون هاد لي شانتيون il est très très bien كينفعني بزاف. aussi c'est des échantillons, donc il فهمتوا l'astuce c'est de prendre des échantillons، ما تاخذوش لي فلاكون كبار، لي échantillons كينفعوا بزاف وكيكفيو. دونك في لا بيريود ديال 4 ايام ولا 3 ايام غادي يكفيو. هذا معايا بيان سور لا بوماد ديال الحساسيه، انا ديجا بنتي الرجيك، دونك هذا معايا او كاو الدواء اللي غادي يخصها. هاد القريبات هادو بحال كاميليا، غير انا عندي واحد لا مارك اسبانيول فيبركول. هذه باش زوينه هاد لا مارك سي كتنزل حتى سخانه. كيف ما قلت لكم il y a toujours des au cas où مع الوليدات الصغار. هذا سي ان échantillon ديال اون اود تواليت، واخا ما كنستعملهاش بزاف. اوسي عندي هاد لو بوتي توب، هذه سي لا بوتيت فارماسي، فريمون هذا سي ان بوم بلا لوفيرا وجوجوبا. il est très très efficace contre الحبيبات الصغار اولا كونتر جريحات طياب اي حاجه، ما بقاش كيخطاني. نورمالمون سي ان بوم ا ليفر، مي كنخليه انا في لاطروس ديال بنتي. كيف ما كيسميوه سي لا بوتيت فارماسي تري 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 افيكاس اي تري اوتيل. وغادي نهز معايا حتى دولي برانسيبو او كاو، بيان سور لا سيكات ديالها صغيورين اي لي في اون اوتر بوشيت بلاستيفي غادي نهز لي بوتي كوطون. هادو كيصلحوا ليا بور لو شانج، هما واللينيمون. اللينيمون مع القرعه ديالو حتى صغيره، نورمالمون كنديرو هنا، ما عرفتش فين حطيتو، المهم نوريه لكم من بعد. دونك انا عندي هذه حتى هي بور لو شانج. شنو كندير سي كندير وسط منها هذه وهذا افيك لو بوتي فلاكون ديال اللينيمون، كنجمع عليهم وكنخليهم في صاكي. دونك هذا سي بور لو شانج ديال فاش كتكون في الزنقه. دو فاصون عندنا ساعه ولا ساعتين ماكسيموم وغادي نكونوا في الدار اي اون بو. اي بوي نوبليي با لو بوتي دودو اولا ان بوتي جوي. من الاحسن ما يكونش كيدير صداع، باش التران مثلا انا غنسافر في التران ما يديرش صداع للناس اللي جالسين حداك، مي او موان يكون كيعجب البيبي باش يقدر يونسو، يقدر تلاهي به شي شويه.
هذا هو لو بوتي توب اللي كان تالف ليا قبيله اللي فيه لينيمون باش كنبدل ليها لاكوش. خلاص هادو وريتهم لكم قبيله. هاد لي ميني توب الصراحه كينفعوا بزاف، يسون تري براتيك زوينين. هادو لو كوطون بور لو شانج، وهذا لو بوتي كيك بور لو غوتي. فوالا دابا وريتكم كاع داكشي اللي غادي ندي معايا. دابا غادي نديرو في الساكادو وغادي تشوفوا بان غادي يكفي وغادي يبقى ليا ليسباس. هذه ضروري كنديها معايا فين مشيت. سي لا كوفرتور سبيسيال دو ليليا. هذه كنخليها في لابوسيت. توت فاصون عندي لابوسيت فاش كتجمع كتقدر تبقى هذه وسط منها بحال هكا سميتو، ما كتاخذش ليسباس بزاف. سون اوبليي لا بوتي دو ou un petit goûter اللي كنهزهم معايا في الصاك. بيان سور افيك ان انفون ضروري تهز معاك شي حاجه. نتمنى تستافدوا من هاد لا فيديو، تكون عجباتكم، ونقول لكم سلامه. شوفوا لا فيديو الجايه باش تكتشفوا فين غادي نمشي وكيفاش غادي ندوز الفواياج ديالي مع بنتي. خليكم على خير.